بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، وصلى الله تعالى على النبي الكريم. درسنا اليوم حول الباب الرابع لهذا الكتاب الذي عنوانه العصر الأوروبي. إلى الآن درسنا وفهمنا الأحقاب المختلفة والعهود المتعددة من تاريخ الإنسانية، بدءا بالعهد الذي كان قبل بعثة النبي صلى الله عليه وسلم للعالم المتمدن وللحواضر العالمية المختلفة، حتى فهمنا ودرسنا الإسلام، مجيئه وتأثيره ونظامه وإمارته ومدنيته وتأسيس الرياسة والإمارة الإسلامية في المدينة المنورة، ودعائم الاجتماع الإسلامي وأسس الإمارة الدينية الإسلامية. ثم رأينا امتداد هذه السلسلة من العهد النبوي إلى عهد الخلفاء الراشدين في زمن الأئمة الصلحاء الخلفاء الراشدين، امتداد لمنهج النبي عليه الصلاة والسلام والحكم على منهاج النبوة في هذا الزمان، حتى رأينا تحولا غريبا عجيبا في تاريخ المسلمين، انتقال الإمامة الإسلامية من الخلفاء الراشدين إلى الملوك، والانتقال في تاريخ المسلمين من الخلافة إلى الملوكية، ثم أنواع وضروب الانحطاط في حياة المسلمين من باب الأخلاق، من باب الاجتماع، من باب السياسة والإمارة، ومن باب التمثيل الإسلامي والتمثيل للعالم الإنساني الإسلام الصحيح. ورأينا بعد ذلك العهد الذي نشأ طافيا في تاريخ المسلمين، وفي الحقيقة هو عهد مهم حساس دقيق لا بد من التنويه به والذكر بشأنه والكلام حوله بكل الجوانب، عهد القيادة العثمانية. وختمنا الكلام عليه بصورة إلغاء هذه الخلافة. وبعد ذلك يأتي أمامنا عالم معاصر، العصر الراهن، الأوضاع المعاصرة للإنسان المعاصر نتيجة تقدم وسيطرة الحضارة الغربية على العالم الإنساني اليوم. فيجب على كل إنسان معاصر أن يقف أمام هذه الحضارة وقفة ثابتة، ويحلل هذه الحضارة تحليلا دقيقا، وينظر إليها نظرة الناقد الرزين، ويستعرض خصائص هذه الحضارة استعراضا علميا متينا ودقيقا، حتى يصل إلى النتيجة الصحيحة من هذه الحضارة. لأن الغرض للمصنف من هذا الكلام ومن هذا الباب ومن الكتاب أن يبين أن الأوضاع الراهنة للبشرية ليست صالحة لها، وليست نافعة لحياتها، وليست مفيدة في مستقبلها وبناء صرحها الحضاري. فإذا كان الإنسان يقف على هذا الموقف، فربما يكون هو مشددا منكرا جاحدا لكل الحقائق ومسلطا رأيه في الموقف، لكن المصنف لهذا الكتاب يقف موقف علمي، ويقف أمام هذه الحضارة وقفة تحليل وانتقاد علمي رزين، حتى نصل إلى النتيجة الصحيحة ونستخرج المستخرج الصحيح ونحكم عليها حكما علميا، وبذلك نستطيع أن نرى أين يقع الخلل وأين الفساد في الإنسانية وفي البشرية، وبذلك نستطيع أن نشير إلى
معالم الطريق لإصلاح البشرية والإنسانية بفكرة صحيحة متزنة. فالكلام عن أوروبا والكلام عن الحضارة الأوروبية من وجوه. أول كلام عن مبدئها ومنشئها ومبعثها وأساسها ومركزها. ثاني الكلام عن خصائصها والارتباط للحاضر بالغابر في الأسس وفي الخصائص. ثالثا الآثار لهذه الحضارة على الدنيا المعاصرة. رابعا تحليل هذه الظواهر للإنسانية في جوانب خلقية واجتماعية وآثارهما على الإنسانية. رابعا نعي على هذه الحضارة نعيا قويا شديدا، حتى نصل إلى الباب الأخير لعرض بديل من قبل الإسلام. فالحضارة الأوروبية والحضارة الغربية أول الكلام حولها عن أصلها ومبدئها، ما منشأ هذه الحضارة، ما مصدر هذه الحضارة، ما نسل هذه الحضارة، ما سلالة هذه الحضارة. وأنا أقول صراحة لكم إخوتي إن المصنف في هذا الأمر دقيق مدقق، وفي الحقيقة يدل هذا الكلام للمصنف على عمق فكره وسعة مطالعته وحسم رأيه وحصافة رأيه وموقفه، وبعد ذلك الاتزان العلمي في كلامه. فموقف المصنف من الحضارة الأوروبية في أصلها ومنشئها ومبدئها أنها حضارة سلسلتها قائمة بالحضارة التليدة القديمة اليونانية والرومية. فأول حضارة في تاريخ أوروبا المعروف، وأول مدنية نشأت على مسرح التاريخ في أوروبا هي مدنية وحضارة اليونان. الحضارة التي اشتهرت اشتهارا باهرا، والتي أثرت على العهود التي تلتها تأثيرا عميقا في المدنية وفي الحضارة وفي الأخلاق والقانون. فالحضارة الإغريقية والحضارة اليونانية هي أصل ومبدأ الحضارة الغربية المعاصرة. ثم الحضارة الرومانية التي هي نسخة ثانية للحضارة اليونانية، هي أم الحضارة الأوروبية المعاصرة. فأنا أقول لكم بتعبيري أنا أن الحضارة الأوروبية المعاصرة لها أبوان. أبوها الحضارة الإغريقية اليونانية، وأمها الحضارة الرومية، غير أن الحضارة الرومية ولدت من ضلع الحضارة اليونانية، كما خلقت سيدتنا وأمنا حواء عليه السلام من ضلع سيدنا آدم عليه السلام. فالحضارة الإغريقية هي الأساس، ومنها ظهرت الحضارة الرومية بثوب جديد وبثوب قشيب، ثم ظهرت الحضارة الأوروبية المعاصرة في ثوب قشيب براق. ربما يظن الناظر في بادئ ذي بدء أن هذه الحضارة هي دور جديد للإنسانية وصورة حديثة للبشرية ونوع لا مثيل له في التاريخ للحضارة الإنسانية، والحقيقة على عكس ذلك تماما. هذا هو موقف المصنف، دعوى المصنف، لا بد من الدليل عليها ولا بد من إثبات هذا الموقف. فقول المصنف إن هذه الحضارة الأوروبية الغربية سليلة الحضارة اليونانية والحضارة الرومية.
ففي باب السياسة، وفي باب المدنية، وفي باب العقلية والعلمية، وفي باب الثقافة، إن الحضارة الأوروبية المعاصرة خليفة الحضارة اليونانية والحضارة الرومية. لقد قامت على أنقاض الحضارة اليونانية الحضارة الرومية، ثم اندمست واندثرت وانمحت الحضارة الرومية بظهور الإسلام على مسرح التاريخ وتأثيره على العالم الإنساني كله. وبعد ذبول زهرة الإسلام وأفول نجم دين محمد صلى الله عليه وسلم في باب السياسة والحضارة العالمية، ظهر نجم طالع من أرض أوروبا للحضارة الأوروبية المعاصرة، وهذا النجم طلع من مشرق اليونان. هذا هو موقف المصنف. إذا كان رأينا هذا فيجب أن نعلم خصائص الحضارة الأوروبية، الحضارة الإغريقية اليونانية، حتى نفهم الحضارة المعاصرة بأبيها، بأصلها ومبدئها. فيجب أن ننظر أولا إلى خصائص الحضارة الإغريقية. فإن اليونان معروفة بخصابتها ومعروفة بقوتها العقلية وفلسفتها الواسعة العميقة وثقافتها المؤثرة التي امتدت قرونا في العالم الإنساني، وزخرت المكتبات بكتبها وثقافتها وتراثها العلمي والفلسفي. ولكن إذا كنا ننظر إلى كل الحضارة الإغريقية من باب علوم الأخلاق، ومن باب علوم السياسة، ومن باب علوم الإلهيات، ومن باب علوم طبيعية، نصل إلى هذه النتيجة التي يبينها المصنف في 4 نقاط ويلخصها بعد ذلك في نقطة واحدة. ف4 نقاط لتحليل الحضارة الإغريقية: الإيمان بالمحسوس، النقطة الأولى، وقلة التقدير لما يقع تحت الحس. الإيمان بالظاهر، كل شيء هو الظاهر، والتقدير لا يكون إلا لما نراه ونشاهده وما يأتي في دائرة الحواس الخمس، وما وراء الحواس الخمس وإدراك الإنسان فهو غير مقبول وغير معروف وغير معترف به. النقطة الثانية: قلة الدين والخشوع. النقطة الثالثة: شدة الاعتداد بالحياة الدنيا والاهتمام الزائد بمنافع الدنيا ولذائذها. الإنكار للدين، الدين الذي يدعو إلى الإيمان بما وراء الحس، الذي يدعو إلى الإيمان بالغيب، والذي يخبرنا عن الله، عن الإله الذي لا يرى ولا يشاهد ولا يدرك ولا يحس بالإحساس، يعني بالحواس الخمس. فالإنكار عليه ونتيجة لذلك العكوف على الدنيا والإقبال على الدنيا والأخذ بالنهامة من الدنيا هو المظهر الظاهر البارز لهذه الحضارة الإغريقية. النقطة الرابعة: النزعة الوطنية، الاحتفاظ على خصائص وطنية على نوع العصبية. ثم تلخيص هذه النقاط ال4 في نقطة واحدة، وهي المادية. فصرح الحضارة الإغريقية مبني على فكرة المادية المجردة المحضة البحتة. فهذه النظرية وهذه الفكرة مترسخة في ثقافتها وفي علومها وفلسفتها وفنونها اللطيفة وآدابها وشعرها وغيرها من الجوانب
الثقافية والحضارية والمدنية والعلمية المختلفة. فإنك ترى النظرية للإلهيات في الفلسفة اليونانية قائمة على أساس الإيمان بالمحسوس وإنكار الغيب. كيف نقول هذا؟ العقول، فلسفة العقول العشرة، الأفلاك التسعة، لعلكم قرأتم هذا في المنطق وفي الفلسفة اليونانية في كتب الفلسفة، خاصة في فلسفة أرسطاطاليس، فإنها لم تكن إلا نتيجة للنظرية المادية. وهذا الأمر ليس أمرا بالدعوى منا، بل العلماء الأوروبيون يعترفون بأن المادية هي غالبة على الحضارة اليونانية. وفي الفلسفة اليونانية إذا دققت النظر فيها من باب الإلهيات ومن باب العلوم الطبيعية ومن باب علم الأخلاق، هذه هي الفلسفة الأوروبية، الفلسفة الإغريقية، فكان المثل الكامل عندهم هو الجسم الجميل المتناسب. لذلك إذا كنا نتكلم عن الإلهيات فترى التجسيم والتصوير والتمثيل والتشبيه للإله، حتى تنوعت الآلهة: إله الحب، إله الجمال، إله الرزق، إله الرحمة، إلى غير ذلك من الآلهة المختلفة. وفي التقاليد الدينية والرسوم الدينية، المراسم الدينية، ترى أنواعا من الرقص والغناء والآلات من اللهو واللعب والأعياد التي تمتلئ بأنواع من اللهو واللعب ولا زيادة عليهما. ولم ترى في الحضارة اليونانية اللمسة الروحية بالصبغة الروحية، الاهتمام بالباطن وإصلاح الباطن والفكر عن روحانية الإنسان والقوة الروحية في الإنسان، إصلاحها، صقلها، تمييزها وتهذيبها، والكلام من آدابها للإصلاح. لا ترى في الفلسفة الإغريقية شيئا ما. فإن الحركة اليونانية هي حركة عقلية ذهنية محضة، عقلية مجردة، ليست فيها إلا كلام عقلي منطقي جاف كما نقول. ولإزالة هذا الجفاف من الذهن إنهم يأتون بالمراسم وبالتقاليد الدينية من الفنون اللطيفة، من اللهو واللعب والرقص والغناء، لإزالة هذا الجفاف العقلي. فإنك ترى من المصطلحات الرائجة أو المعروفة إلى الآن في الفلسفة الإغريقية من العقل الفعال، حركات الأفلاك، العقول العشرة والأفلاك التسعة، التي هي تفسير للإلهيات والطبيعيات، فكلتاهما مرتبطتان. ونتيجة لهذا الشعور السيء بالإله وبالفلسفة الإلهيات وبفلسفة الإلهيات كان التأثير السيء على سلوك الإنسان، لأن الإنسان إذا لم يؤمن بالإله إلا إيمانا طافيا، إيمانا طافرا، إيمانا غير راسخ، إيمانا ليس فيه خشوع وخضوع وعمق وشعور وارتباط وانسلاك في عبادته، فالإنسان لا يؤدي إلا بعض التقاليد ويكتفي بهذا القدر من العبادة ومن التقاليد الدينية. فظهر بذلك الرجل الجمهوري. قفوا معي على هذا الاصطلاح: الرجل الجمهوري،
الجمهورية الديمقراطية التي نحن نقولها اليوم، كان الرجل الجمهوري في ذلك الزمان، كان الرجل الجمهوري في الفلسفة الإغريقية الرجل الجمهوري الذي انتقده سقراط وأفلاطون كثيرا، لأن سقراط وأفلاطون كلاهما كان يدعوان إلى علم الأخلاق، إلى علم المدنية، لكن أقول لكم صراحة إن علم الأخلاق لسقراط وأفلاطون لم يكن من العمل في شيء، أو لم يكن قائما على أسس عملية تطبيقية صحيحة. لذلك هذه الفلسفة انهارت في عقر دارها، انهارت في اليونان ولم تحظى بالقبول والتأثير في البيئة اليونانية. لكن على كل حال كان سقراط ناعيا على الرجل الجمهوري، وهو الرجل المتنور، الرجل الذي لا يرى قيود الدين عليه صحيحة. فالرجل الجمهوري كما يصوره سقراط وغيره من الفلاسفة اليونانيين، فإنهم يصورون هذا الرجل الجمهوري مثل الرجل الأوروبي الحديث، الرجل الأوروبي الذي تراه على شوارع أوروبا وعلى أسواق أوروبا وعلى شاشات أوروبا، كما تراه وتشاهده رجلا حرا من كل القيود الدينية ومن كل القيم الخلقية، وحرا طليقا في شهوته، وحرا طليقا في اختياراته وخيرته، وحرا طليقا في سلوكه واجتماعه ومدنيته. كذلك ترى الرجل الجمهوري في يونان كما يصوره سقراط وأفلاطون. سقراط هو صاحب علم الأخلاق اليوناني، وتلميذه أفلاطون، ثم التلميذ أفلاطون أرسطاطاليس الذي نحن نأتي إليه بفلسفة أرسطاطاليس إن شاء الله. النقطة الأخرى التي لا بد من التنويه بها وذكرها على وجه الخصوص هي نقطة الوطنية في الفلسفة اليونانية. فكرة الوطنية، وهي فكرة عصبية بالوطن. وإذا كنا نتكلم عن الوطنية فسوف نتكلم تفصيلا في الفصل القادم إن شاء الله، لكن نشير إلى بعض الأمور المهمة من الكلام حول الوطنية هنا. فإن الوطنية هي أقوى مظهر نراه في البيئة اليونانية وفي البيئة الأوروبية كلها، في أوروبا الوسطى وفي أوروبا الجنوبية، في يونان، في ألمانيا، في فرنسا، في هذه البلدان كلها كانت الفكرة الوطنية شديدة. بالنسبة للدول الشرقية كانت هناك النزعة الوطنية أشد وأرسخ وأقوى، وله سبب، لأن الدول الشرقية هي دول خصبة، دول فيها زروع وحبوب وثمار بكثرة كافرة. أما أوروبا فهي في الإنتاج الزراعي، فهي في الحبوب والثمار الأرضية فقيرة بالنسبة للدول الشرقية بالنسبة. فلأجل ذلك كان الاحتفاظ على الأراضي وكان الاحتفاظ على الوطن ضروري لحفظ حقوق الرزق للبلد وللوطن. فالأمة في وطن من الأوطان على أساس اللغات وعلى أساس الأنساب والأنسال والسلالات كانت الأوطان. فالأمة في وطن تكون عصبية في نزعتها الوطنية، بل ربما تنشأ حروب على الأوطان الأخرى من أمة صاحبة وطن واحد. ولذلك ترى
أن التفرق والتمزق في أوطان أوروبا كثير، حتى في يونان فقط كانت الدول المستقلة، المدن المستقلة الصغيرة كلها لها استقلال ولها وطنية مستقلة. لذلك يقع اشتباكات بين أبناء الوطنيات المختلفة بسبب النهب وسلب الأرض وزرعها وإنتاجاتها وسيطرة عليها. فالفكرة العالمية التي نحن نقرأها في الفلسفة اليونانية في مبدئها، الفكرة العالمية، لا بد لكل العالم الإنساني فكرة وفلسفة واحدة ونظام واحد كما جاء به سقراط وإنكساغورس الفيلسوف اليوناني، وبعد ذلك جاء أفلاطون وهو أيضا على هذه الفكرة. لكن هذه الفكرة العالمية لم تحظى بالقبول في يونان، فكيف في كل العالم، فكيف في كل أوروبا، فضلا عن العالم الإنساني كله، لم تنل انتصارا ولا أنصارا في اليونان، حتى جاء بعد ذلك أرسطاطاليس، سقراط تلميذه أفلاطون، ثم تلميذ أفلاطون أرسطاطاليس. لما جاء أرسطو فهو الذي أتى بفكرة حديثة، فكرة ملائمة للواقع، فكرة موافقة للنزعة الوطنية اليونانية المعاصرة. فكيف كانت فلسفة أرسطو؟ كان أرسطو الذي يعد فيلسوف كبير، الذي يعد رجلا عبقريا عظيما في تاريخ اليونان، في تاريخ الفلسفة الأوروبية، فإنه يميز بين اليوناني وغير اليوناني في الحقوق الإنسانية، فإن فلسفته الأخلاقية مبنية على التمييز بين اليوناني وغير اليوناني. فإنه يقول، أرسطو يقول إن اليونانيين ينبغي لهم أن يعاملوا الأجانب بما يعاملون به البهائم. انظروا إلى تعبيره، غير اليونانيين مثل البهائم، نتعامل معهم مثل معاملتنا بالبهائم. هذا هو أرسطو. على كل حال، هذه الفلسفة الإغريقية التي ظهرت بسقراط وأفلاطون وإنكساغورس، ثم بعد ذلك نسخة جديدة لهذه الفلسفة بفلسفة أرسطاطاليس، إنها قائمة على المادية المجردة وعلى النزعة الوطنية الشديدة. ثم خلفتها الحضارة الرومية. وأنا ألخص الكلام عن الحضارة الرومية لأننا تكلمنا عن الروم وعن الحضارة الرومية في الباب الأول بكثير، عن المظاهر وعن الظواهر التي حدثت ونشاهدها في الأمة الرومية من الانحطاط الخلقي والاجتماعي والسياسي والمدني. فهنا نتكلم فقط عن الخصائص التي تتأسس عليها الحضارة الرومية. فإن فلسفة يونان كانت فلسفة قوية راسخة مؤثرة، لكن لم تنل قوة كبرى في عهد يونان وفي عهد الدولة اليونانية. إبان فشو فلسفتها ونشء فلسفتها وظهور المفكرين وفلاسفة اليونانيين، لم تكن هذه الفلسفة بقوة عسكرية وبقوة حكومية على العالم الأوروبي بكثير، حتى جاءت الدولة الرومية وتبنت الفلسفة اليونانية.
لما ظهرت على مسرح تاريخ أوروبا الأمة الرومية كقوة كبرى في الدول الأوروبية، وجمعت الدول المختلفة في دولة واحدة وفي إمارة واحدة، فإن هذه الدولة كانت متأثرة بالفلسفة اليونانية في الثقافة، في الأدب، في الاجتماع، في المدنية، في العلوم وفي الفنون بحد ما. فالروم غلبوا أمام فلسفة يونان وانقلبوا صاغرين للفلسفة اليونانية التي غلب أهلها في السياسة. أهل الفلسفة اليونانية الأصل غلبوا في السياسة لكن نجحوا في الثقافة. ويمكننا أن نقول، يعني إذا صح التعبير وإذا صح المثل، أقول لكم إن الدول الاستعمارية الغربية التي جاءت إلى دولنا العربية الإسلامية واستعمرتها، فإنها لما خرجت من هذه الدول فإن الثقافة والفكرة والنفسية والعلوم والآداب بقيت راسخة في هذه الدول، غير أنها غلبت في السياسة، لأن سياستها أزيلت ولأن حكومتها أزيحت. ولكن هذه الفلسفة وهذه الفكرة كانت قائمة وراسخة في هذه الدول المستعمرة. كذلك كانت اليونان والسياسة اليونانية إنها هزمت، لكن فلسفتها وفكرتها قويت ورسخت. والمدنية أيضا غلبت، المدنية الإغريقية أيضا غلبت المدنية الرومية. فالنفسية الرومية هي في الحقيقة النفسية اليونانية. فالحضارة الرومية هي في الحقيقة نسخة ثانية للحضارة اليونانية. وبعد ذلك نقول إن الأخلاق لأمة رومة هي ناتجة بالفلسفة الخلقية لليونان أو الفلسفة اليونانية. فالدين بقي رسما، لذلك لا ترى مثالا في كل تاريخ الروم الطويل للتضحيات والبطولات في سبيل الدين. فالظاهرة التي يمتاز بها الروم هي روح الاستعمار والنظر المادي المحض إلى الحياة، وهذه هي الفكرة التي ورثتها أوروبا الحديثة من الحضارة الرومية. وأما ما تقرأه وتسمعه من عدل الروم فإنه كان فقط للروم ليس لكل العالم. وقد تكلمنا عن أنواع المدنية وآثار المدنية في الروم في الباب السابق، لذا نحن نصرف النظر عنه. فكانت الحضارة الرومية قائمة على عبادة القوة والعبادة أو العكوف على المحسوس. ثم حدثت حادثة كبيرة ووقعت واقعة عظيمة في تاريخ الروم، وهي حادثة تنصر الروم. روم تنصرت، والنصرانية اعتلت 10 روم الوثنية. الروم كانت دولة وثنية تعبد الأصنام والأوثان، وكانت الآلهة مختلفة، لكن النصرانية غلبت الروم. ونحن أشرنا إليها في الباب الأول بأن قسطنطين
الملك الرومي قسطنطين لما اعتلى عرش روما الوثنية، فإنه أتى إلى سدة الحكم بتضحيات النصارى، لأن المسيحيين قاموا معه وبذلوا أنفاسهم وأرواحهم في سبيل نصرته. فتكريما لهم واعترافا بفضلهم قسطنطين تنصر، وتنصرت الدولة الرومية كلها بقسطنطين. فيقول المصنف بعد ذلك: خسارة النصرانية في دولتها. لما انتصرت الديانة المسيحية أو النصرانية في السياسة وفي الحكومة، فإنها خسرت في الديانة. لما ربحت في السياسة والحكومة، فإنها خسرت الديانة والأخلاق. انتصر النصارى في ساحة القتال، ولكنهم انهزموا في معترك الأديان، وربحوا ملكا عظيما وخسروا دينا جليلا. ربحوا ملكا عظيما وخسروا دينا جليلا. وقسطنطين كما أنتم تعرفون هو الرجل الذي أراد الجمع بين الأمة المسيحية والأمة الوثنية في الدولة الرومية، فلذلك نشأ دين جديد وهو تحريف للديانة المسيحية من جديد. التحريف الأول وقع في عهد بولس، ولكن التحريف الثاني العملي وقع في عهد قسطنطين. ونتيجة لذلك وقع الانحطاط الخلقي في الجمهورية الرومية كلها، كما ذكر وصور درابر الأمريكي المؤرخ الفيلسوف: لما بلغت الدولة الرومية في القوة الحربية والنفوذ السياسي أوجها كمالها ذروتها، ووصلت في الحضارة إلى أقصى الدرجات، هبطت في فساد الأخلاق وفي الانحطاط في الدين والتهذيب إلى أسفل الدركات. لما كانت الدولة الرومية في أوج كمالها من الحكومة والسياسة، فكان في أقصى الدرجات، فكان في أدنى الدرجات والدركات وفي أسفل الدركات من باب الأخلاق. وتعرفون القصص الكثيرة للحكام الروم، للقياصرة ولقسطنطين ولأبناء قسطنطين والملوك الذين جاءوا بعد قسطنطين. فهذه الأوضاع وهذه الأحوال التي كانت في كل الدولة الرومية أنتجت نتيجة معاكسة لها من قبل المتدينين المسيحيين. فالرهبان ظهروا، والرهبانية أتت من قبل المتشددين المتدينين بالديانة المسيحية، وغلب عدد الرهبان غلبة فاحشة في كل الدولة. وهؤلاء الرهبان يؤمنون بالتعذيب الجسمي، ولا يرون الحياة الاجتماعية حياة لائقة بالتكبير والتفخيم والتقدير بشأنه، بل إنهم أعداء المدنية. الرهبان هم أعداء المدنية. فظهرت العجائب والغرائب من الرهبان في تعذيب الجسم. كانوا يعذبون أجسامهم، وكانوا يجعلون أجسامهم وأجسادهم في أذى وفي مصيبة، ويرون ذلك رقيا روحيا، حتى تروى قصص غريبة جدا من هؤلاء الرهبان. كان رجل يقرص جسمه ويرى أن ذلك في سبيل عبادة الله. ورجل كان قائما على رجل واحدة ل3 سنين. تخيل، 3 سنين كان قائما على رجل واحد، وإذا تعب
أسند ظهره إلى صخرة وبقي على هذه الحالة. ورجل بقي سنين طويلة في بئر في مستنقع ويرى ذلك قربا إلى الله سبحانه وتعالى. وكذلك ترى عدم الطهارة والبقاء في النجاسة من العبادة ومن القرب إلى الرب تبارك وتعالى. فإن أتقى الرجل عندهم هو أنجسهم وأبعدهم من الطهارة، حتى يذكر بفخر أن الراهب أنتوني لم يقترف إثم غسل الرجلين طول العمر. هو لم يغسل رجليه طول عمره، لم يغسل رجليه طول عمره. وكان رجل آخر يذكر عنه بأنه لم يمس وجهه ولا رجله الماء 50 سنة. 50 سنة لم يمس الماء في الوجه ولا في الرجل، وبقي على هذه الحالة. ويروى حكايات وقصص كثيرة من مثل ذلك في سبيل تعذيب الجسم وفي البقاء على النجاسة والبعد عن الطهارة من أجل القرب إلى الرب تبارك وتعالى. وبذلك ماذا حدث؟ هؤلاء الرهبان يهربون الأولاد والأبناء ويختطفون الأبناء من أحضان الأمهات. فلذلك إذا علم أهل البيت بأن الرهبان جاءوا إلى هذه القرية فإنهم يخفون أبناءهم في بيوتهم ولا يسمحونهم للخروج أو لا يسمحونهم للظهور حتى يأتي هؤلاء الرهبان يختطفون هؤلاء الأولاد. وكان رجل الراهب أمروز هو كان مشهورا في اختطاف وفي تهريب الأبناء والأولاد. ماذا حدثت بذلك نتيجة لهذه الفكرة الرهبانية في الدولة الرومية وانتشارها في أخلاق الأوروبيين؟ ماذا حدث تأثير لهذه الفلسفة؟ فإن من أهم الآثار بل النتائج لهذه الفلسفة أو فكرة الرهبانية أنها تزلزلت دعائم الحياة المنزلية، لأن الحياة المنزلية قائمة على الاجتماع، قائمة على النكاح والزواج والعشرة وبالاجتماع الصحيح. لكن اللحمة والسدى الاجتماع انحلت ولم تبق منسوجتين في الاجتماع وفي المدنية. فلم يكن همهم إلا أن ينقذوا أنفسهم من الدنيا وينالوا الفوز في الآخرة، حتى يرون الكلام مع النساء حراما ولو كن أمهات أو شقيقات أو أخوات أو أزواج، بل يرون ظل النساء نحسا. إذا مر رجل في الطريق وجاءت المرأة من الرهبان وجاءت المرأة فيجتنبون من ظل هذه المرأة لأن هذا الظل نحس وشؤم. هل تنشأ مدنية على هذه الفلسفة؟ هل يمكن تكوين الحضارة والمدنية المستقلة على هذه الفكرة؟ كلا، لا يمكن. فبذلك لم تستطع الرهبانية أن تعدل المادية الجامحة، فإنها لم تكن على فطرة سليمة. الفرق بين الإسلام والمسيحية الرهبانية أن المسيحية الرهبانية تؤمن بالعزوف عن الدنيا والزهد في الدنيا تماما مطلقا باتا، حيث لا يبقى صلة الإنسان بالدنيا أو بحوائج الدنيا وضروريات الدنيا شيئا ما. فالإنسان يعذب نفسه ويرى إرهاق نفسه وإزهاق روحه أسمى المطالب في الدنيا، أسمى المطالب في الدين.
فكيف تبقى المدنية صحيحة؟ ونتيجة لذلك لا تبقى الحياة الاجتماعية قوية راسخة صحيحة. وبذلك وقع الصدمة الشديدة مع الفطرة السليمة التي يتكلم حولها ويعطي كل حقها الإسلام. الإسلام في طرف آخر إذا رأيته فهو يعطي للفطرة الإنسانية كل حقها ويسمح لها كل حريتها المشروعة. فالإسلام يدعو إلى النكاح، والإسلام يدعو إلى بر الوالدين وإلى بر الأقارب وإلى الإحسان إلى الجيران وحسن المعاشرة مع الناس في المجتمع. كل ذلك من أجل إنشاء المدنية الصحيحة موافقة للفطرة السليمة وللمقتضيات البشرية اللازمة. أما الرهبانية والمسيحية الرهبانية هي التي حضرت على حقوق طبيعية وفطرة يعني سليمة ضرورية للإنسان، فبعد ذلك طغى طغيان الشهوة الجنسية حتى دخل هذا الطوفان الشديد وهذا التيار العنيف وهبت رياح هوجاء من الشهوة الجنسية والمادية الجامحة حتى في مراكز الكنائس، في مراكز المسيحيين، حتى في الرهبان الذين امتنعوا عن الزواج والنكاح، فإنهم أيضا أتوا بالفواحش والمنكرات في مراكزهم. وكذلك بحب المال وحب الدنيا أخذوا الأموال الكثيرة وجمعوها عندهم في كنائسهم وفي مراكزهم، لأنهم يبيعون الدين بالدنيا، يبيعون صكوك الغفران. كما أنتم تعرفون صكوك الغفران تباع بالثمن بالمال، والبابا هو يجمع هذا المال نتيجة صكوك الغفران وبالوثائق حتى يروى. من الغريب كيف كانت نهامتهم المالية. يروى أن مجموع دخل مملكة فرنسا لم يكن يكفي البابوات لنفقاتهم وإرضاء شهواتهم. كل دخل الدولة لم يكن كافيا للبابوات فقط. بابوات جمع بابا، بوب. فبعد ذلك حدث التنافس بين البابوية وبين الإمبراطورية، وهذا وقع في القرن 11، واشتدت الحرب والمعركة بين البابوية وبين الإمبراطورية، يعني الدولة الحاكمة والدولة الدينية القائمة. ولكن في البداية غلبت البابوية على الإمبراطورية، فكان سلطان البابوية أقوى من سلطان الإمبراطورية في كل الدولة. ثم وقعت الحرب سجالا بينهما حتى ضعفت البابوية في القرن الأخير، في القرن المتأخر. في البداية كانت البابوية قوية حتى عند نشوب الحروب الصليبية كانت البابوية قوية، وظهرت بعد ذلك الإمبراطورية بقوة وغلبت على البابوية حتى ظهرت فكرة جديدة وفلسفة حديثة سوف نأتي إليها. في أوروبا كان رجال الدين ظالمون غاشمون، فكل الشعب يشقى بسبب هؤلاء. علماء سوء أو علماء السوء هم الذين كانوا يحرفون الدين ويظلمون على الشعب وعلى القوم. أوروبا التي كانت مدنيتها ضعيفة وكان حياتها الاجتماعية في خلل وفي انهيار،
وفي انهيار الدعائم الخلقية. فلم يكن الرقي الصحيح الاجتماعي في أوروبا حتى، تخيل يا رجل، في 1000 سنة لم يصبح عدد سكان الدولة الضعفين. في 1000 سنة لم يكن ضعفين، وهذا بسبب العزوف عن النكاح وبسبب البعد عن الحياة المدنية والاجتماعية. وكذلك ترى أن 50 سنة، أن 500 سنة، بل 500 سنة مضت على إنجلترا ولم يصبح عدد السكان الضعفين، بل بقيت على عدد غير كثير من سابقها. وبعد هذه الحالة من تخلخل ومن الضعف والتضعضع في الاجتماع وفي المدنية، وقعت حرب بين الرهبانية وبين المادية، وكذلك من قبل رجال الدين الظلم إذا اتسع وامتد فالمدنية ضعفت والناس بعدوا من الرقي المادي والحضاري، حتى لم تكن العلوم الصحيحة من الطب ومن العلوم والفنون الأخرى المفيدة النافعة للإنسان راقية ومزدهرة، بل كانت الأوبئة والأمراض فاشية في الدول وليس لها علاج إلا من الكهان ومن السحرة. ولكن أعظم جناية من قبل المسيحيين أو النصارى إنما هي الجناية في الزيادة في الكتب. كيف كانت الجناية؟ زادوا في الكتب المقدسة من العلوم الحديثة بأنفسهم وجعلوها من أصل الكتاب. تحريف بالزيادة. إذا ظهرت العلوم الحديثة فأخذوا هذه المعلومات الجغرافية وأدخلوها في الكتب المقدسة وجعلوا هذه المعلومات من الدين، فالإنكار عليها كان إنكارا على الدين. حتى جغرافية المسيحية كريستيان توبوغرافي هو يعني فكرة معروفة وكتب دينية معروفة في هذه الدول، بأن في الزمن القديم هذه الكتب ألفت وهي في الحقيقة من الكتب المقدسة، فمن أنكر عليها كأنه ينكر على الدين. لذلك حدث العراك الشديد بين العلماء وبين المتدينين، لأن هذه المعلومات التي كانت نتيجة الرقي العلمي الإنساني وأدخلوه في صميم الكتب المقدسة وجعلوه من الدين، إنها كانت تتصادم مع العلوم الحديثة في القرون المتأخرة. فالعلماء الذين جاءوا في القرون المتأخرة أنكروا هذه المعلومات القديمة، فظهر رجال الدين ورأوا هذا عدوانا واعتداء على الدين نفسه، فلذلك وقع الاضطهاد الشديد من قبل الكنيسة للعلم، لأن العلم الحديث الذي كان ينكر المعلومات المندرجة في كتبهم المقدسة لم يقبلوه قبولا ما، بل نشأت محاكم التفتيش في أوروبا. وما أدراكم ما محاكم التفتيش؟ هذه المحاكم التي تبحث عن كل رجل الذي يشك فيه أنه يؤمن بدوران الأرض حول الشمس، أو يؤمن بأن الأرض غير مدورة، بأن الأرض غير سطحية، بل إنها مدورة في صورة كرة،
من كان يؤمن بهذا فيقتل قتلا ذريعا ويحرق إحراقا شديدا. فيذكر العدد تقريبا 300,000 شخص. 300,000 شخص مات بسبب أو قتل بسبب محاكم التفتيش، 32,000 أحرقوا أحياء، حتى يقول عالم نصراني: لا يمكن لرجل أن يكون مسيحيا ويموت حتف أنفه، لأن الموت بمحاكم التفتيش يعني بالقتل كان معهودا. فقتل العلماء الكبار في تاريخ العلم الحديث. برونو، العالم الكبير برونو المعروف، هو الذي أحرق إحراقا شديدا ومات بهذا الإحراق من محاكم التفتيش، لأنه كان يؤمن بتعدد العوالم، لأن هناك عوالم مختلفة. وكان هذا الرجل غاليلو الرجل الكبير الفيلسوف العالم الأوروبي الكبير، هو الذي قتل من قبل محاكم التفتيش، لأنه كان يعتقد بدوران الأرض حول الشمس. فبعد ذلك رجال التجديد ثاروا ثورة، ونشأت ثورة جديدة قوية من قبل العلماء رجال التجديد على الكنيسة، على رجال الدين. وهذه الثورة كانت شديدة، فوقعت الحروب الشديدة بين زعماء العقلية العلمية الجديدة وبين زعماء الفلسفة الدينية المسيحية أو الديانة البوليسية، حتى صارت هذه الحرب حربا بين الدين والعلم. الحرب التي كانت بين الديانة البوليسية وبين العقلية العلمية الجديدة صارت حربا بين الدين والعلم مطلقا. فعد الدين أكبر عائق للإنسان في سبيل العلم، مجرد الدين، لأن أوروبا لم تر إلا الديانة المسيحية البوليسية، ورأت اضطهادها وظلمها الشديد الأشد على الشعب وعلى الإنسانية بسبب العلم. فإن الفكرة الجديدة نشأت في أوروبا أن الدين نفسه أكبر عائق ومانع للإنسان في سبيل تعلمه وفي سبيل علمه. فهؤلاء رجال الثورة الثائرون لم يفهموا الدين صحيحا، بل فهموا الدين برجال الدين الممثلين للدين. فلأجل ذلك لم يفهموا ما أثر الدين على الإنسان، ما ضرورة الإنسان إلى الدين، ولم يستطيعوا أن ينظروا إلى الدين الإسلامي كبديل للنظام الديني للإنسان الصحيح السليم، النظام الناجح للإنسان دينيا من باب الدين الإسلامي الصحيح. فلم يستطيعوا أن ينظروا إليه. لماذا؟ لأن الاضطهاد الشديد إذا كان على شعب، فهذا الشعب يرى كل ما يتعلق بالمضطهد والظالم ظلما عليه، ولا يكاد يقبله قبولا ما. فهؤلاء العلماء المتنورون الذين تعلموا العلوم الجديدة رأوا أن رجال الدين منعوا عليهم كل طرق العلم بسبب الدين، فرأوا أن الدين غير مقبول في سبيل الرقي المادي وفي سبيل الرقي المدني وفي سبيل الحضارة والمدنية. فإن هؤلاء الثائرين لم يكن عندهم صدق الطلب في الدين، صدق الطلب للدين الصحيح، وكذلك كانت عندهم عصبية شديدة بغيضة من الإسلام بسبب الحروب الصليبية. وكذلك لم يكن رجال الدين الإسلامي من العلماء المسلمين متحمسين في الدعوة
ومبلغين رسالة الله بقوة، فنتيجة لهذه الأسباب المختلفة لم يصل الدين الصحيح إلى هؤلاء الثائرين وإلى العلماء الأوروبيين الناشئين الثائرين على الكنائس، فإنهم كانوا في الحقيقة محتاجين بشدة إلى الدين الإسلامي الصحيح. لو بلغ الإسلام إليهم بصورة صحيحة ولم يكن هناك عائق عصبي أمامهم، لكان للعالم الأوروبي صورة أخرى غير ما نراها. فإنهم كانوا يحتاجون إلى الإسلام حاجة السليم إلى راق والمسموم إلى ترياق، لكن الإسلام لم يبلغ إليهم صحيحا كاملا، وكذلك لم يجدوا لأنفسهم حاجة لمعرفة هذا الدين الإسلامي، وكانت العصبية مانعة من قبول هذا الحق الجليل، فحدثت هذه الثورة التي نشأت ضد الكنيسة، أصبحت ثورة على الدين مطلقا. فوصلنا إلى نصف هذا الفصل، والفصل طويل، سوف نكمل هذا الفصل إن شاء الله في الدرس القادم من عنوان اتجاه الغرب إلى المادية. فبعد ذلك الغرب اتجه تماما إلى المادية المحضة بعد هذه الثورة. سوف نتكلم عن ذلك وعن الحضارة المعاصرة الأوروبية تحديدا في الدرس القادم إن شاء الله تعالى. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا.